عجز اللسان عن الكلام فسكت، ومن صمته توجع القلب فالعين بكت. قلبي عليكي ومعاكي يا فلسطين، مفيش بإيدي حاجة غير الدعاء، ما أنا ضعيفة وقلبي حزين، حزين على اللي بيحصل فيكي، وكلنا كده واقفين بنتفرج وسكتين. فشدي حيلك كده واجمدي وما تطلبيش من حد حاجة. هي يعني كانت دامت لمين؟ وربنا حيعوضك خير عن أسوة المفتريين وتخلي الخيرين. ولادك شهداء والكل منهم بيتعلم الصبر والصمود والرجولة، والله إحنا بيهم فخورين. وسامحونا يا حبايب، إحنا بجد مقصرين، والنصر ليكي يا عزيزة وأبية مهما طالت السنين. وكل اللي انت فيه ده حيبقى ذكرى، بس من غير أهات ولا أنين، وهي الأيام بيننا وبينهم ده لو كانوا لسه عايشين. شايفة إيدي في إيد حبايبي وحبايبك، وفي القدس أهو ماشيين واكلين كعك الزعتر وبزيت الزيتون مغمسين، ودخلين المسجد الأقصى مهللين الله أكبر، دخلناه مصليين شاكرين حامدين، فاللهم عجل لنا بالنصر وجعلنا آمنين.